هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا انا اليوم راح اسوي كيكة الشوكولاتة. تعالوا وياي خل اشوفكم شنو احتاج. احتاج نص كوب شكر وربع كوب طبعا زيت، انا ما اريد اكثر بيها الزيت، ظرفين بيكنج باودر وظرف فانيلا، 3 طبعا بيض، وعندي هاي نوعية الكاكاو شوفوها، او طحين. هسه راح اخلي 3 بيضات. طبعا هسه راح اخفق البيض والشكر. هسه راح اخلي ظرف فانيلا ويا البيض والشكر. وهسه راح اضيف كوب من الحليب. وهسه راح اضيف الطحين تدريجيا لحد ما احصل على القوام اللي اريد. وهسه راح اضيف الكاكاو، طبعا البودرة، 3 ملاعق كاكاو. واخر شي راح اضيف البيكنج باودر ظرفين. لتحضير الصوص احتاج نص كوب شكر، 3 ملاعق كاكاو، واحتاج ملعقتين طحين وملعقتين نشا وكوبين حليب. وراح اخلطهم واخليهم على الطباخ لحد ما يذوب عندي الشكر واحصل على القوام اللي اريده اني.